معكم نسيمة، chef de projet هنا في la fondation عبابو، اللي هي واحد المؤسسة كتدعم الشباب المغربي عن طريق تكوينات. كندعموا الشباب اللي كيقلبوا على خدمه، يعني كنعاونوهم باش انهم يديفلوبيو les compétences personnelles ديالهم. الشباب اللي عندهم idée de projet، اللي عندهم فكرة مشروع، حتى هما كنبقاو معاهم حتى كيوقفوا المشروع ديالهم، يعني tout ce qui est administration كنعاونوهم فيه. اليوم درنا احنا كل عام كنديروا الحملة ديال التضامن ديال القفاف ديال رمضان مع السفارة ديال الصين، اللي هي اللي كتدعم l'opération. À part ça كتعطي، كنخرجوا 500 paniers. مزيان. Oui. كنخرجوا 500 paniers. هاد les paniers هادو كيمشيو في كاع الجهات تقريبا. اول حاجة les participants اللي كيكونوا عندنا حتى هما كيستافدوا من هاد l'opération هادي، والعائلات المعوزه، العائلات اللي ما عندهمش حتى هما. Alors هاد l'opération كتكون في les régions ديال الرباط، سلا، القنيطره، وكاينين des fois اللي كيمشيو حتى ل des régions وحده اخرين على حساب كل مرة وفين. Déjà اليوم كانت عندنا la cérémonie de distribution ديال les paniers، وكان السفير حتى هوايا، والحمد لله داز كلشي بخير. كاينين les participants اللي خداو، كاينين عائلات حتى هما اللي خداو، وان شاء الله مازالين غنكملوا les paniers الاخرين. Alors الناس اللي كنقل حنا، الناس هما des fois كيقلبوا علينا، يعني كيجيو كيتقيدوا قبل رمضان وكيحطوا عندنا les cartes nationales et tout. حنايا كنخلي ملي كيقرب رمضان كنعيطوا ليهم في التليفون، حيت déjà كيكونوا كاتبين على la carte nationale ديالهم. À part ça les participants كيعيطوا ليهم les chefs de projet ديالهم، يعني chaque chef de projet كيكون عنده un groupe، هما تيعيطوا ليهم وكيجيو يستافدوا من هاد l'opération هادي ديال رمضان.